السلام عليكم، إن شاء الله تكونون بصحة وسلامة. حالياً بالأوضاع اللي إحنا فيها كلنا قاعدين بالبيت وملتزمين في التعليمات، لكن القعدة هذه بالبيت ممكن تسبب لنا قلق، تسبب لنا مشاكل بيننا وبين عيالنا، بيننا وبين أزواجنا. فعندي لكم كذا نقطة نشتغل عليها، وإن شاء الله نخلي التجربة هذه بالبيت تكون تجربة إيجابية بعيدة عن المشاكل. في البداية قبل لا نغير البيئة أو نغير الناس اللي دار مدارنا لازم نطالع أنفسنا. فالنقطة هذه راح أسميها نقطة المرآة. لازم نشوف انعكاسنا، الناس اللي دار مدارنا اللي احنا عايشين وياهم شلون يشوفوننا. في البداية نتحكم بقلقنا. بلا شك احنا مسؤولين عن عوائل، مسؤولين عن أطفال، راح يكون في قلق، والقلق ممكن يكون عالي. من المؤكد اللي دار مدارنا راح يتأثرون في مستويات القلق، ولا بد أن احنا نتحكم بمستوى القلق اللي عندنا عشان هم يتأثرون، ونقدر أن احنا نخفض من مستوى القلق عندهم. بلا شك اللي دار مدارنا راح يتأثرون بمستويات القلق، فاحنا لما نخفض مستوى القلق عندنا اللي دار مدارنا راح ينخفض عندهم مستوى القلق. كرب الأسرة ركز على مصادر المعلومات اللي تدخلها بعقلك وتدخلها ببيتك أيضاً. المصادر هذه لازم تكون موثوقة ولازم تكون بسيطة ومركزة. كمنفس للمعلومات اللي قاعد تستلمها والقلق اللي قد تواجهه، حاول أنك تحاور الناس القراب منك، مثلاً تحاور زوجتك، تحاور صديقك، أو تحاور شخص مختص. أيضاً كرب الأسرة ركز على أفعالك كثر ما تركز على كلامك. الأطفال يتعلمون من الأفعال مثل ما يتعلمون من الكلام، وبعض الأوقات أكثر. فخلك قدوة بأفعالك وهم راح يقتدون ويطبقون اللي أنت قاعد تطبقه. النقطة الثانية اللي هي الابتعاد عن السلبية. نبي نكون إيجابيين كثر ما نقدر عشان نقدر نأثر على البيئة اللي دار مدارنا. في أوقات العجز أو الإرهاق من السهل إلقاء اللوم على الناس، لذلك راح نستخدم ألفاظ ممكن تكون سلبية وطاقة ممكن تكون سلبية اتجاه الناس. طريقة تحدثنا عن الجهات المسؤولة أو عن فئة معينة من الشعب قد تكون سلبية قدام عيالنا، وعيالنا تذكروا أن راح يمسكون هذه المعلومات، واحتمال كبير لأن مخيلتهم كبيرة راح يكبرون الموضوع أكثر من اللازم. لذلك احنا نبي نلتزم طريقة تحدثنا وتكون إيجابية عشان عيالنا يلتزمون فيها أيضاً. مسؤوليتنا أن نتكلم بطريقة إيجابية، لذلك احنا نبي ننتهز هذه الفرصة أن احنا نعلم عيالنا المفاهيم اللي ممكن تكون بناءة. نبي نستفيد أيضاً من الوضع اللي احنا فيه، ونبي نعزز مفاهيم إيجابية عند عيالنا، مثلاً المسؤولية الاجتماعية، المسؤولية الإلكترونية، وأيضاً الاتحاد والتلاحم. النقطة الثالثة اللي بتكلم عنها اللي هي الحوار. الحوار مهم جداً مع عيالنا لأن هذه تعتبر برمجيات، قاعدين نبرمجهم عن طريق الحوار. فلذلك احنا نشوف سلوكيات معينة منهم على حسب الحوار وعلى حسب هذه البرمجيات. بالبداية نبي نحاورهم بالمعلومات اللي يعرفونها، نحاورهم عن الفيروس، نحاورهم عن المشاكل اللي ممكن قاعدين نشوفها، وأيضا نحاورهم عن الأساليب للتعامل مع المشكلة. عقب ما نحاورهم احنا راح نفهم هم شلون يفكرون ونعرف شنو إحساسهم، فبعدها على طول نقدم لهم الطمأنينة. عقب ما نقدم لهم الطمأنينة نقدر نعطيهم اقتراحات على المعلومات الصحيحة، إنه وين يقدرون يأخذون هذه المعلومات، ونقدم لهم الجهات المسؤولة، الجهات الرسمية، ويتعرفون على كيفية أخذ هذه المعلومات. عقب ما أسألهم عن رأيهم وأسألهم عن المعلومات اللي يعرفونها، الحين أنا عرفت هم بشنو يفكرون وعرفت شلون إحساسهم. هني أنا أقدر أدخل بالصورة وأقدم لهم الطمأنينة، وما أوقف عند الطمأنينة بس، أيضاً أقدر أعلمهم من وين يبون المعلومات الصحيحة. أعرفهم على الجهات الرسمية وأعرفهم أن شلون يأخذون هذه المعلومات، وإذا أبي أخذها أيضاً خطوة زيادة أقدر أعلمهم شلون يقيمون المعلومات اللي قاعد توصل لهم، وأيضاً أعلمهم أن يردون ويحاوروني بهذه المعلومات. أيضاً إذا كانوا هم كبار وعندهم الأجهزة الإلكترونية أقدر أعرفهم على الناس اللي عندهم حس المسؤولية الاجتماعية،
أقدر أسألهم منو تتابعون ومن وين قاعد تاخذون المعلومات هذه. أيضا إذا عيالي كانوا كبار وعندهم الأجهزة الإلكترونية لابد أني أثقفهم وأعلمهم هم قاعد يقتدون بمنو عن طريق الناس اللي هم قاعد يتابعونها. أقدر أسألهم المعلومات من وين قاعد تجيبونهم، منو قاعد تتابعون وشنو قاعدين يقولون. الحوار راح يكون مهم ويا العمر هذا، لذلك خلكم دائما متواصلين ويا عيالكم وإن شاء الله راح تخففون من القلق، وإن شاء الله التجربة هذه راح تكون إيجابية. النقطة الثالثة اللي هي المشاعر. احنا عندنا مشاعر وعيالنا أيضا عندهم مشاعر، لكن أبيكم تتذكرون مشاعرهم نسبية، مشاعرهم معتمدة على السنوات القليلة اللي هم قضوها على الأرض، لذلك ما عندهم تجارب كثيرة ولا يعرفون شلون يتصرفون مع هذه المشاعر. لما يون يكلموننا عن مشاعرهم احنا لازم نأيدهم، لازم أخليهم يعبرون عن اللي داخلهم، وأتذكر أني ما أستصغر مشاعرهم. تذكروا أن الطفل لما ما يعرف يتصرف مع مشاعره راح ينعكس هذا الشيء على سلوكياته في البيت، ممكن يصير عصبي، ممكن يصير حساس، ممكن يصير قلق. تذكر أن الطفل ما يعرف يتصرف مع المشاعر، وأن المشاعر هذه ممكن تطلع على طريقة سلوكيات سلبية في البيت. ممكن أن الطفل الصغير يصير حساس، يبكي بسرعة أو يعصب بسرعة. الطفل اللي بعمر 8 سنين وفوق ممكن يصير قلق، لأن الطفل بهذا العمر يعرف مفهوم الموت. والطفل اللي بعمر 14 وصاعد نقول عنه مراهق، ممكن تكون على طريقة استهزاء باللي قاعد يصير. لذلك تأييد المشاعر والحوار مهمين جدا ان احنا نوجه عيالنا بالطريق الصحيح. آخر نقطة بكلمكم عنها اللي هي الروتين. احنا قاعدين بالبيت، فنحتاج ان احنا نسوي جدول. الجدول هذا يخدمنا كلنا. التنظيم يساعد على تخفيض نسب القلق، واذا خفضنا القلق يمكن الاعصاب بعد هم تنزل ويا القلق. فتذكروا ان الجدول راح يخدمكم انتم ويخدم عيالكم. الاطفال يحتاجون الروتين، الروتين يحسسهم بالامان، لذلك احنا مسؤوليتنا ان نسوي الجداول هذه اليوميه. الجدول ممكن يكون على هيئه تعليم ذاتي بالفتره الصباحيه، وممكن فتره العصر وقت الاكل، وقت القراءه، وقت الحوار، وفتره المغرب ممكن تكون فتره اللعب. فالجدول جدا مهم، الروتين جدا مهم، عطوه حقه وإن شاء الله الأمور تتحسن. تذكروا أن كل واحد فينا جزء فعال من المجتمع، ما نقدر نغير المجتمع إلا لما نغير بأنفسنا، وكل خطوة ناخذها احنا طريق الإيجابية بطريق التحسن راح نلقى أن اللي دار مدارنا يقتدون فينا ويتأثرون بهذه الخطوات، وراح نلقى مجتمع كامل ينهض ويتقدم. إن شاء الله تكونون بصحة وسلامة دوم. الله يعطيكم العافية. تابعوا coronacare.kw.com.